علاش الزهواني؟ سؤال، علاش الزهواني محبوب النساء؟ حيت كريم، حيت كيخسر، حيت سخي. ما تلقاش الزهواني سقرام، ما تلقاهش يلبس وباغي يركب وهاكيتي وهكا واخا ما عندوش. علاش العيالات يموتوا عليه؟ الرياس السقرام ولا يكون عنده مليار. هذا اجابه لدوك اللي كيقول لك العيالات كيحبوا الفلوس، والعيالات ما كيحبوش الفلوس، كيحبوا اللي كيتهلا فيهم. شحال من واحد كيقول لك لا نتوما ماديات، واشريف والمالينوا، راه كاين اللي عنده 3 المليار وحزاق مرتو كتكرهو. c'est-à-dire العيالات ما كيبغيوش الفلوس، العيالات كيبغيو اللي كينفق عليهم، اللي كيكون سخي معاهم، اللي كيتهلا فيهم، هذاك هو اللي كيعجبهم. ماشي هذيك العقلية المسطيه ديالكم، لا كيبغيو اللي عنده الفلوس. كدايرين كتعرفوش تجاوبوا نتوما، تعرفوش تجاوبوا. انا يلاه البارح طرحت عليا وحده في الخاص، قلت لها انا اليوم غدا غنطرق لها في ال live. قال لك حق العيالات كيبغيو اللي عندهم الفلوس، راه كاين اللي عنده 3 القطارات ديال 70 خدام ديال و40 والو، والله مرتو ما لابسه صابو ديال 60 درهم. العشاق ينفق. هاجر واش كاينه هاد الهضرة ولا ما كايناش؟ كنجي منكم العيالات كنبرد لكم القلب. ناري هاد كمال هذا جابوا لينا ربي، صفقوا صف حق الله. هاد السيد هذا سير السي كمال دابا اللي غيولي يقول لها انتوما matérialistes، انتوما عزيزين كلهم، تعطي لمو القلب تقول ليه قال بابا اجي لامك الفلوس. راه كاين اللي عنده الكيران ديال هذا ومسموم ما يجبدش لك 4000. اش بغيناه؟ حنا بغينا واحد. ها صافي بدلت لكم، ديما كنجيب لكم الجديد، ديما الجديد الجديد، ما كنخليكمش شي واحد يفرعن عليكم، شي واحد يقول لك اعطيها ليه ولي تسير لامك سير صافي. يا سير الله يستاهل عليكم، الله يقدرني على فعل الخير. انا شوفوا انا الله يقدرني على فعل الخير، حيت ولا كلشي كيقولها. واحد ما راكبش حتى على موطور وكيقول لك لا العيالات ولاو بماديات. تسكت اصاحبي، تعسكت، تعسد فمك، سد فمك. ملي العيالات ماشي ماديات، اختك اللي باقا ما مزوجاش، راه عندي واحد السارح في البلاد اجي يعطيها ليه، اللي يقول لك لا ملي انا اختي تزوج بها السارح، ايوا انت كتهضر بحال ما هكا، ياك هو باغي الحلال وربي يكمل عليهم، ودابا نكتب ليه شي جوج عجلات هو اللي لاباس عليه. ايوا مالك انت اختك باغي لها مول الفراري وبنت الناس تبدا معاك الحياة، حقا تبني معاك طوبة طوبة تريب على امك ان شاء الله. راه كيغمقوا عليكم بالحب، والله الا كيغمقوا عليكم. الراجل اللي مآمن بالحب هو راجل فاشل على انه يثبت راسه ورجولته على حواء. كاع اللي كيدخلك من الحب وكيبغي يوقعك في الحب هو انسان فاشل، فاشل في انه يثبت رجولته وشخصيته قدام مرأة. سالات القصة، انا غنخليك تبغيني باش تبغيني بالعيوب ديالي. هذا هو مفهوم الحب عند الراجل. حنا ما طاموحينش على انكم تحبونا. اللي كيتحب يتحب من الطيارة، اللي كيتحب يتحب والله واخا يكونوا سادين عليه بالسناسل، هو يبقى يتلوى عليك ويبدا يصيفط لك في الاغاني والمثاليه الخاويه، زعما رانا حقا كنفهم وانا باغي نعيش الحياة وانا cool، ونهار السبت نمشيو للبحر واخا نعيشوا الحياة. ملي كتزوجي به ما كيبقى لا سبت لا حد لا اثنين لا بحر لا واد. الواد اللي كيبقى كيدي امك انت وياه صافي، كيبقى واد ديال الفقصه والعقص بينك وبينه. هادشي كاين ولا ما كاينش؟ إيه ولا كاين ماكم باقيين مامنين به، ما كاينش الحب. ما تبقاش تجي عندي امراة انا تقول لي امراة مزوجه بغيه، ما تجيش عندي انا دريه تقول لي كنبغيه وغنتزوج به. ما عمركم تبقاو تجي تقول لي كنبغيه ولا مسطيه مالينوا اجينا جلسي. ما عمرك تامني بالحب، فهمتيني؟ بخصوص الا كان هو اللي كيدير حوايج باش تحبيه، فهمتيني؟ واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ الملموس والملحوظ، الملموس رويحه زوينة في نهار زوين، دبليج خويتم العيبات. اي واش بغاتك هي؟ اش بغاتك؟ ما فهمتش انايا شي حاجة. لعبوا لكم على الوتر الحساس وليتو تقولوا لا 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 بغيتو، وهي انا مادية ويحيى المراة المادية. فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ على اجي وخذ مرا ماديه. المراة اللي كتكون طالبه راه ماشي اللي بحال فارضه راسها. عندكم يصحاب لكم الفرق. راه المتعة مع وحده فارضه شخصيتها كلابوءه. ايه بغيتيني نكون لك خاصك تكون معايا. داكشي ديال الفاتحة راه ما عندنا ما نديرو به. انا كنقول لكم والله ما قد بلغت، الله يرضي عليكم. هضره واللي فيها شي حاجة تقد بها. عجبك عجبتيه اللي كيحاسب ربي. انا ديما كندخل لكم هذه النقطة، فهمتي؟ كاين العلاقة اللي كتكون فيها استمرارية، وكاين اللي كتكون فيها الصداقة والاستمرارية، وكاين اللي كتكون فيها. شوفي انت اش باغا، فهمتيني؟ فهمتينيش؟ الله يسهل عليك.